واش عارف باللي انت اكبر عدو لنفسك؟ هذه ماشي نظرية في علم النفس، هذه حقيقة سياسيه. انت كتساند العدو ديالك ومع خوك شاد الضد. بحالو بحال خويا، يضربني وما يخلي حد يضربني. متأكد؟ السؤال، واش التحالف مع العدو غيخليه أقل عداء؟ وشنو رأيكم في النظرية اللي تتقول المال السايب تيعلم الشفرة؟ كنتظر الأجوبة ديالكم في التعليقات. أحسن جواب غنحط ليه خبز وبراد. شاركوا في القناة. هي عاد بدات.